قليل ما بطلع، ولما بطلع ما بحكي الا الحقيقة، ولما بطلع ما بحكي الا الحقيقة. اسمك؟ عمر. هل انصفوك الناس؟ هو اللي قفل وهو اللي رحل، هرب. هن أكثر أشخاص أذوني، استفادوا مني وما فادوني. هل قمر ندمانة على تجربتها بإيه أو لا؟ عارفة بدك توصل لهذا الشيء، خلص غير هذا الموضوع. مامي تعال. المتهم مع رجا ورودولف الأحد 10:15 على LBCI وال LDC.